هلا والله يا حلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير، واهلا وسهلا بكم بقناتي يوميات مناوي. نورتوني حبايبي. اذا اول مرة تشوفون قناتي لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس على خاصية الكل حتى يوصل لكم كل جديد. واذا شفتوا الفيديو عجبكم لا تبخلون علي باللايك والتعليق الحلو. وهسه خلينا نبلش بالفيديو. اليوم اخذتكم وياي، كانت عندنا عزيمة ببيت عمتي. وهنا وصلنا لبيتهم ولقينا عمتي قاعدة وتسوي زلاط. وهاي هنا ام فاطمة مركبة التشريبة ومسوية الطرشانة، باقي عندها بس التمن والحشو. وهاي هنا هم صفينا الخضرة وغسلناها. وهنا عمتي بزلت التمن. وهنا بنات قرب الأذان، طبعا بس أني صايمة، ماشي صيام 6 شوال. أذان، بس شوفولي هاي الفصعونة اللي تراقب من ورا الباب قاعدة وتباوع. وهاي هنا كمل التمن مالتنا. طبعا بين ما فطرت اني وصليت وبدينا نصب. وشوفوا لي بيت عمتي شلون قاعدين يصبون ويباعون على فيديوهاتي. فيديو اروح اني للي يتابعني ويشجعني. والله هاي عمتي قاعدة ومشغلة فيديوهات. وهنا بدينا نحضر بالفطور. شوفوا بنات قاعدين يباعون على طريقة يمكن كيكة الترلتشة سويتها، ما انتبهت. طبعا احنا اليوم ما سوينا تشريب، ما رادوا تمن وحشو على صفحة وكاسات مرقة على صفحة. وهاي هنا أنا عمتي قاعدة تصب. كان الأكل كلش طيب، عاشت ايدش ام فطومة حبيبتي. تعبناكم بيتكم عامر ان شاء الله، والله يبارك بجواديدها. وهاي هنا صبينا السفرة مثل ما تشوفون وجايبينها مسمكة. ان شاء الله يا ربي الله يرزقكم وما قصرتوا ابد. حبيبتي عمتي فدوى اروح لك. كان الاكل كلش طيب والله، عاشت ايدك حبيبتي فطومة. يلا عمة قاعد، يلا قولي. وهاي مثل ما تشوفون حبيباتي بنات قاعد اكل واصور لكم. وهنا كملنا الأكل وبدينا نلم بالسفرة. وهاي هنا غسلنا المواعين وشربنا شاي وقعدنا، بس ما قدرت أصور لكم والله يعني أكثر، لأن تدرون الواحد ورا الفطور شي يصير عنده خمول. فشربنا شاي وقعدنا تقريبا للعشرة 11 إلا. وهاي هنا طبعا طلعنا من عندهم رجعنا للبيت، ونسنا والله كلش هواية وقعدنا وأكلنا وسولفنا هواي. اتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو حبايبي وتونستوا وياي. لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو حبايبي، مع السلامة.